بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا تبارك الذي جعل في السماء وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. جميل جميل. وهو الذي جعل الليل خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. بسم وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. ما شاء الله ما شاء الله. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا.